وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. نعرة التكبير، نعرة التكبير. قرآن हमारा, इस्लाम हमारा. शेख अब्दुल रहमान अल-खोली. والسماء رفعها ووضع الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. أحسنت وأجملت وأجملت ما شاء الله. ما شاء الله. الله الله الله. والأرض وضعها للأنام الله أكبر. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء